মূল্যবান নসিহাত পেশ করবেন হজরত হজরত মৌলানা আশাবুদ্দিন সাহেব ক্ষতি কাতল বাজার মসজিদ এই মুহূর্তে আপনাদের সামনে পবিত্র কোরআন ও হাদিস থেকে নসিহাত পেশ

الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال الله تعالى في كلامه المجيد وقرآن الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم بدأ الإسلام غريبا وسيعود كما بدأ فتوبى للغرباء وهم الذين يصلحون معا افسد الناس من بعدي من سنتي وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تمسك بسنتي